Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور قل أطيعوا فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ما شاء الله ما شاء الله. قل أطيعوا الله والرسول
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب إن الله اصطفى آدم ونوحا إن الله اصطفى إذ
ما في بطني محررا فتقبل مني فتقبل مني فتقبل مني فتقبل مني فتقبل مني إنك أنت السميع وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها فلما
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب
يتيما ذا مقربة
بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح بسم الله الرحمن الرحيم إذا نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إذا بحمد